بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم متابعينا، شلونكم؟ اخباركم؟ لا تنسونا من اللايك والاشتراك. ما اريد اطول الفيديو عليكم. هذا الفيديو خلينا نراويكم بيه الطيور ونراويكم بيه هذا الفرخ اللي كان مكلش شلون صار، كان مليان حب. راح اراويكم شلون صار. هذني التور. كلهم جواهم بيض وفروخ، وهذا العنبر جواه بيض. هاي النثية مالته. لا تنسون من اللايك، اهم شي اللايك، واذا ما مشترك اشترك بالقناة اخويا، لان القناة شوية ما بيها حركة مثل قبل. وهاي الزواج لعيون المتابعين. وين هذا؟ هذا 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 هذا. خل اراويكم الطيور. وبعدين هذا الكحلي اللي كان بيه هزاز، وينه؟ المريض اللي بيه هزاز وينه وينه وينه؟ هذا، إيه هذا ما شاء الله تحسن، قام يطير، حتى راحت الهزة منه. شوفوا هذا هذا هذا. وهذا المخلي، شوفوا شلون صار. الله يقرب الصورة عليه، بس اثبت. صلوات على محمد. ذكروني شلون كان مليان حاب وفالول. وهذني هم فرخات طلعان عندنا. هذا اخوه فوق، هسه اراويكم اخوه هنا فوق. وهذا وهنا هم عندنا مخلف. وين صار؟ ما موجود. وين صار هذا المخلف؟ نازل جوا بالقاع. وهذا هنا جواهن بيض. ها هياته، هذا هياته، هذا اللي كنت ادور له هنا. هياته هذا. الله طلعنا هسه الطيور، طلعن برا نشوفهن. الله يراويكم. دقيقة علي بس، خلنا نركب الموبايل. هذه فقست، هذا اخوه هذا البطوير اللي جالس تشوف. اراويكم بي هذا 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 اخوه، ما شاء الله لا قوة الا بالله. هاي امه، وهسه هذن البيض خواته. فقس هسه هذا الفرخ، شوفوا صغير عنون. وهنا هم عندنا فروخ، هذا ابوهن. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وهذا العنون الصغير. هسه انزل علي. وهاي خليت جواها بيض مع الحلبيات، شلت بيضها، خليت 4 بيضات مع الحلبيات جواتها. هاي الطيرة القديمة مالتي، هاي عص طيرة علي، خليت 4 بيضات مع الحلبيات جواها. وهذا المخلف همات. حطيت لهم كالسيوم من هذا حجر، كيفن عليه هذا. المخلف. والله الجو حار حيل، مو مال حتى واحد يصعد. صعدها. حارة، الساعة تقريبا 5، جو نار. هذني الحلبيات. شوفوا ايش قد قوي بهذا العمر ويريد يصعد. ذنيش يطيرن. ولا تنسونا من اللايك، اهم شي شوية بس تفاعل بالقناة. تحياتنا لكل المتابعين، شلع قلع بدون استثناء، ما راح اذكر اسماء حتى لا حد يزعل علي. وهذا الكحلي ايش قد حلو يصير، هذا تشيني احلى من الخطين صراحة. اسويه كحالي وزواجل احلى، لان يعني الكحلي هو مطيار مثل مطيار الزاجل. يلا اخواننا، ما اريد اطول الفيديو عليكم، تحياتنا لكم ومع السلامة.